بالله نحن وين عايش بنتي؟ في العمران الأعلى. العمران الأعلى. والله أنا خرجت بمناسبة انتخابات، هاني ضاعت ما عرفتش نروح. في العمران الأعلى احنا تويكا. سامحني، وين تسكن أنت؟ هي أقرب جبانة منين؟ جبانة؟ أقرب جبانة منين هي؟ ما نعرفش، ما عنديش حتى فكرة. على خاطر أنا وقت اللي كنت حي. أي. معناتها أنا وقت اللي كنت حي. ميت معناتها. يا عاش وليدي نحن وين؟ في العمران. العمران. والله خرجت بمناسبة انتخابات، هاني ضايع تو عرفت كيف نروح. علاه وين تسكن انت؟ هي اقرب جبانة منين هنا؟ انت وين تسكن؟ على خاطر انا كي كنت حي. كنت حي. يا ودي ما تخافش يا بابا، ما تخافش. سلام، مع السلامة بابا. بالله نحن وين بابا؟ باب الخضرة. باب الخضرة؟ خرجت من ايامات الانتخابات، ما عرفتش كيفاش نروح بابا. الانتخابات وفات عندها برشا. صحيح وفات. وعملوا رئيس وين بابا؟ وانت انتخبت؟ انتخبت انا. هاني من الانتخابات وانا ندور ما عرفتش كيفاش نروح. اقرب جبانه منين هي؟ اش قلت؟ اقرب جبانه منين؟ سيدي يحيى. على خاطر انا وقت اللي كنت حي. بالله عايش ولدي نحن وين؟ ولدي ما تخافش ما تخافش. ايش يا احسن نادي، ايش فيك خايف؟ راجل كبير. احنا وين عايش ولدي؟ احنا وين؟ باب الخضرة نحن بابا. باب الخضرة؟ انا خرجت من الانتخابات، خرجت ضاعت ما عرفتش كيفاش نروح. وين تسكن انت بابا؟ انا وين نسكن؟ نسكن في الجبانه وليدي. تسكن في وسط جبانه؟ ها؟ تسكن في وسط جبانه؟ يا ودي الدنيا تبدلت يا حسرة، ما كانش فما البني هذايا قبل، خاطر انا وقت اللي كنت حي انا نسكن في الجبانه. اسمعني ما تخافش وليدي، ما تخاف ما تخاف ما تخاف، اسمعني يا بابا ما تخاف. منين طلعت يا اخي تخرج العباد؟ لاباس انت؟ احنا وين؟ احنا وين؟ احنا وين؟ في تونس وين؟ في المانيا انت؟ يا بابا ما تخافش. فوق يا دي انت بابا كلك في الابيض وواحد لاباس. اقرب جبانه منين؟ اقرب جبانه. تشباك يا عم محمد انت لاباس؟ هو دي نقول لك ما تخافش. ما تقوليش شيء، يبقى غادي يبقى غادي. هودي انا وقت اللي كنت حي. يا ودي ما تخافش ما تخافش يا ودي. ختامها مسك. معز الوردين بعثنا له شكون يفرح به. خويا سلام، شحوال؟ نصوروا خويا. عسلامة عسلامة ساعة. لا نصوروا في ناس الليل. مع شكون تصور؟ هايكا كاميرا مع زبير لقاني. هاي عندك رخصة؟ ها؟ عندك رخصة باش تصور؟ هاي كاميرا هون. هاي يا زبير، هاي كاميرا هون. عندك رخصة؟ يا حسيب وين مشيو يا اخي؟ يسوي بشوية بشوية. اسمعني ولا كاميرا كاسية يا ودي. اسمعني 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 يا ودي، اسمع. يا زبير. يا ودي ولا كاميرا كاسية ولا سخوي.